تعالى وبركاته. اعزائي الطلبه، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نهضروا على نديروا البارتي الاولانيه في الكور ديال الجيوديناميك ارتير اللي هو الماغماتيزم. في الفيديو الاولاني هضرنا على التقديم عام، هضرنا على اشنا هما المحاور اللي غادي نديروا في هذا الدرس. اليوم ان شاء الله غادي ندخلوا في الكور على بركه الله. لي كاركتير جينيرو دي ماغما اي سون غولاسيون افيك لي تكتونيك دي بلاك، الصفات العامه ديال الصهاره وعلاقتها بظاهرة تكتونية الصفائح. غنهضروا على كيسكا ماغما، التهريف ديال الماغما. ماغما ايتا ماتيريال سيليكاتي او الومينو سيليكاتي. الصهارة هي واحد الماتيريال اللي هو يقدر يكون سيليكاتي ولا الومينو سيليكاتي دو هوت تمبيراتور، درجة الحرارة ديالها عالية، تقدر توصل ما بين 500 درجة سيلسيوس حتى ل 1300 درجة سيلسيوس. qui contient une solution دي غاز، كتكون منها دي غاز CO2 H2O CH4 H2S HCl. هاد لي غاز راه هما اللي كيلعبوا الدور كبير ديال ان هاد الماغما تقدر تحرك من المكان ديالها، تقدر تخرج لينا، تحرك من المكان ديالها، تقدر تخرج لينا على برا وتعطينا لي فولكان. علاش؟ هاد لي غاز اللي هما مسؤولين، حيت هاد لي غاز هادو باش كنعرفوا في الداخل ديال الكره الارضيه الضغط تيكون مرتفع بزاف. باغ كونطخ هاد لي غاز اشنا هو الضغط؟ هاد لي غاز الضغط ديالهم صغر من الضغط ديال في الداخل ديال الكره الارضيه. باغ اكزومبل الا هزيتو واحد القرعه حطيتها تحت الرويده ديال الطوموبيله غادي دوز، ديك القرعه غادي تفرقع. علاش غادي تفرقع؟ حيت داك البريسيون، داك الضغط اللي ولداتو ديك العجله راه كبر من الضغط ديال الغازات اللي كاينين فاش قرعه. واخا تكون قرعه خاويه ولكن راه كاينين لي غاز في الداخل ديالها، دونك ديك القرعه تتفرقع الا دازت على الرويده ديال الطوموبيل. ولا باغ اكزومبل الا خديتو ليكزومبل ديال الكره، كنت تلعبوا كره جات الطوموبيل دازت تفرقعت الكره. شنو علاش؟ حيت لي غاز داك الهواء اللي كاين في الداخل كاينين فيه لي غاز، وديك لي غاز الضغط ديالهم صغر من الضغط اللي طبقات عليهم ديك العجله ديال السياره، دونك غادي تفرقع. نفس الحاجه هنايا بالنسبه لو ماغما تيكونوا فيها لي غاز، دوك لي غاز تيكون الضغط ديالهم صغر من الضغط اللي كاين في الداخل ديال الكره الارضيه، دونك هما تيقلبوا على انهم كيفاش يديروا باش يخرجوا له على برا. هذا هو السبب ديال تنحصلوا على البراكين الى غير ذلك. il résulte de la fusion d'un roche sous des conditions particulières. فين جات لنا هاد الماغما؟ جات لنا من واحد الانصهار ديال الصخور تحت دي كونديسيون تحت الظروف اللي هي جد خاصه. هادشي غادي نشوفوه من بعد. لو ماغما ني با بريزونت دون تو لي ريجيون دو غلوب. هاد الصهاره ما كايناش كاع في المناطق ديال الكره الارضيه. اللي برودوي دون دي زوندغوا بيان بريسيز، كاينين في واحد المجال تلقاوها في واحد لي زوندغوا، تلقاوها في بلايص خاصين. مثلا غادي نعطيكم بحال لي دورسال اوسيانيك، بحال لي بوين شو، بحال لي زون دو سوبدكسيون. هنايا فين تلقاو هاد لو ماغما، هاد الصهاره. لو ماغما اون اوريجين انترن. هاد الصهاره عندها واحد الاوريجين انترن، المصدر داخلي، سواء في لا ليتوسفير سواء في لا ستينوسفير. ليكزومبل ديال الماغما اللي كتشكل لينا في لا ليتوسفير غادي نهضروا على لي بوين. هنا نهضروا على لي بوين شو، غادي نهضروا على لي زون دو سوبدكسيون. وبالنسبه للستينوسفير هنايا غادي نهضروا على لي دورسال، الماغما اللي جاينا من لي دورسال اوسيانيك. Il produit par refroidissement et cristallisation une roche magmatique. هاد الماغما ملي كتبرد كتعطينا، ملي كتبرد وتتكريستالا سافودير ديك المينورو تيتكريستالاو تيتصلبوا، كتعطينا واحد غروش ماغماتيك، واحد الصخره كنسموها صخره صهاريه. لو ماغما اي جينيرالمون كونستيتيو دو 3 فاز. هاد الماغما تتكون على عن طريق 3 ديال المراحل. المرحله الاولى تتكون فاز فلويد ليكيد، فاز دومينون. هاد الفاز فلويد ليكيد هو اللي قلنا هو فاز دومينون، هو اللي كيهيمن علينا. فاز فلويد ليكيد هو فاش تكون داك الانصهار الجزئي، فاش تيبدا يكون الانصهار الجزئي سواء في الستينوسفير سواء في الليتوسفير. المرحله الثانيه هي فاز فلويد غاز، تتكون عندنا الماغما واحد البارتي فلويد واحد البارتي غاز. فاز سكوندير، sa quantité varie d'un magma à un autre. هاد سميتو هاد فاز هاد فلويد غاز تتغير على حسب المناطق وعلى حسب الماغما، فهاد الكونتيتي ديالها راه كتغير من صهاره الى اخرى. est responsable du dynamisme plus ou moins violent du volcan. كيف قلت لكم هاد لي غاز هما اللي مسؤولين على ديك الصعود ديال الصوره على برا،
وهاد لي غاز على حساب لي فولكون هما اللي كيعطيونا ديك براكين انفجاريه ماشي انسكابيه. براكين انسكابيه تتكون عاديه تطلع على لاف كتكب على خاطرها، اما براكين انفجاريه فتكون عندنا غازات تطلع عندنا بزاف ديال الغازات تقدر تيكون عندنا الحجر كتزف داك الفولكان كيزف بالحجر، تتكون السرعه ديالهم كبيره بزاف. غالبا بحال هاد لي فولكان تيكونوا براكين تيسميوهم براكين قاتله. الفاز الثالث هو الفاز السوليد كريستالين، فاش كتكون ديك الماغما توصل للمرحله الاخرانيه ديالها فاش كتحول لغوش. une partie de la roche mère qui subsiste et qui n'est pas fondue ou bien des enclaves de roches étrangers arrachées lors de la montée de magma ou des cristaux suspension généralement des cristaux en précoce. نفس الحاجه انا قلت لكم هو اخر فاز فاش كتكون عندنا ديك une partie de la roche mère، واحد الجزء ديال الصخره الام كي سوبسيست ني با فوندي ما كت داك لا روش ميغ ما كتذوبش، او بيان دي زونكلاف دي روش اترونجي. مثلا فاش لو ماغما كطلع دوك البلايص فاش كدوز كتقشر معاها شي حاجه، كتقشر معاها شي حاجه بحال قلتو المنشا. هذا معناه لي زونكلاف ديال روش قلت لكم بلي راه الماغما فاش كطلع راه كتقشر معاها شي حاجه في الطريق ديالها، كتقشر معاها شي حاجه، هما اللي كنسميوهم ديك لي زونكلاف اغاشي لوكس دو لا مونتي دو ماغما او دو كريستو. هنايا غادي نهضروا على الكومبوزيسيون دي ماغما، مناش كتكون هاد الماغما. كاين عندنا هنا ويت كونستيتيو ماجور 8 ديال العناصر اللي هي كتواجد بواحد النسبه كبيره بزاف. غادي نهضروا على السيليس اللي هو العنصر الاكثر حضورا في لو ماغما. هاد الكلاسيفيكاسيون ديال الماغما راه هو كيتعتمد بزاف على السيليس، الكونتيتي ديال السيليس. كاين هنايا قلنا السيليس قلنا Al2O3 FeO3 FeO MgO CaO Na2O K2O. بالنسبه ل Na2O K2O فتكون لنا اليمون الكالين، وبالنسبه ل FeO MgO CaO فهما تشكل لي زيليمون فيرومانيزيان. بالنسبه لي زيليمون ديال التمينور اللي كاين النسبه ديالهم صغيره بزاف لو ماغما كنوجدو TiO2 MnO P2O5 Cr2O3 NeO. إليمون أونتراسي كاين النسبة ديالهم ضعيفة بزاف، قل من 0.1%. بالنسبة للشيميزم ديال الماغما، باش تنعرفو الشيميزم ديال الماغما تنعرفوه بديك لا تونور اون سيليس. فاش تلقاو النسبة ديال السيليس كبر من 66% فتنقولو بلي راه هاد السهرة ماغما أسيد، تنقولو راه ماغما أسيد. فاش تلقاو داك لا تونور ديال السيليس محصور ما بين 66% و 52% تنهضروا على لو ماغما انترميديير. فاش تلقاو داك لا تونور ديال السيليس محصور بين 52 و 45 تنهضروا على لو ماغما بازيك. فاش تنلقاو السيليس ما بين السيليس قل النسبه ديال السيليس في الماغما قل من 45%، هنا كنهضروا على الماغما الترا بازيك. هنا بالنسبه للتيرمينولوجي انغلوفون هي كلمه هنا بالفرنسي، هنايا باش تزيد الثقافة عامة ديالكم هنايا بالانجليزية اسيد فيلزيك انترميدير بازيك مافيك الترا بازيك الترا مافيك. غنهضرو هنا على لوريجين ديال الماغما، منين جاتنا هاد السهرة هادي. On considérait autrefois que le magma prend naissance à l'intérieur du globe suite à la fusion des roches en raison de l'accroissement de la température en fonction de la température. تيقول لك هنايا شحال هادي كنا تنقولو اوتروفوا بلي راه الماغما راه جات البرونيسونس جات من الداخل ديال الكرة الأرضية عن طريق الانصهار ديال الصخور en raison de l'accroissement de la température. انصهار ديال الصخور نتيجة لدرجة الحرارة مرتفعة وعلى حسب اون فونكسيون نتيجة لدرجة الحرارة والعمق. حنايا اوتروفوا قالوا بلي راه لو ماغما منين جاتنا من الانصهار الجزئي، جاتنا من الانصهار الجزئي ديال الصخور في الداخل ديال الكرة الأرضية نتيجة ديال ارتفاع ديال درجة الحرارة وديال سميتو على حسب البروفوندور. Depuis longtemps مع الوقت on savait que la température augmente avec la température. اكتشفنا بلي راه درجة الحرارة كتزاد على حسب العمق،
كيف هضرنا قبيله على الغراديون géothermique, augmentation de la température en fonction de profondeur. On croyait ainsi qu'à l'intérieur de la Terre était formé de matériel en fusion qui remontait à la surface lors des éruptions volcaniques. On croyait قلنا عاوتاني باللي في الداخل ديال الكرة الأرضية était formé de matériel كيتكون من واحد الماتيريال اون فيزيون واحد الماتيريال تيكون في حالة ديال الانصهار وفاش تيكون يغومونتي على سيرفاس كيطلع عندنا للسيرفاس للسطح لوغس دي جيربسيون فولكانيك ملي تتكون عندنايا انفجارات بركانية. اوغ اشنا هو النتيجة اللي توصلنا لها حاليا باش غنهضروا على الاوريجين ديال الماغما هادوك هادشي اللي هضرنا عليه قبل هضرنا عليه هادشي كان قبل ولكن حاليا on sait maintenant on sait que la pression constitue un facteur prépondérant dans la fusion des roches. حاليا كنعرفوا بلي راه الضغط راه حتى هو ولا تيشكل لنا واحد العامل من العوامل اللي كيأديو لنا الانصهار لو فيزيون ديال روش الانصهار ديال لي روش. on effet plus la pression augmente plus la cohésion des atomes entre eux augmente. ما حد ما داك الضغط كيتزاد ما حد ما دوك سميتو لي زاتوم تيكونوا تري اكتيف اونتر تيكونوا ما بين تري اكتيف اونتر ما بيناتهم augmente ce qui empêche ainsi toute fusion de la roche كيخلي انه ديك لي روش ما يحدثش ليها الفيزيون. Autrement dit, plus la pression augmente, plus la température de fusion d'un matériel rocheux anhydride augmente. نقدر نقولوا بلي راه كل ما لا بريسيون الضغط كيتزاد كل ما لا تمبيراتور درجه ديال الانصهار كتزاد. انت كتزاد فين كنهضروا هنا كنهضروا على لي غوش انيدريد ديك لي غوش اللي كاين الكومبوزيسيون شيميك ديالهم كاينه فيهم لي موليكول ديال H2O pas de fusion ما عندناش هنايا الفيزيون. Pour cela, il est important de connaître l'évolution de la température en fonction de la profondeur. On parlait de la géotherme au gradient géothermique. هنا تيقول لك علاش النتيجة ديال الأسباب كاملة خصنا نعرفوا l'évolution ديال درجة الحرارة تحت العامل ديال الضغط. هضرنا هنايا على الغراديون جيوتيرميك. النوسيون ديال الغراديون جيوتيرميك شنو هو هاد الغراديون جيوتيرميك؟ correspond à l'augmentation de la température en fonction de profondeur. هاد الغراديون جيوتيرميك هو ازدياد درجة الحرارة en fonction de profondeur مع ازدياد ديال العمق pour la partie superficielle du globe dans les zones stables de la croûte continentale. في لي بارتي سوبيرفيسيال اللي تيكونوا في السطح ديال في الواجهة ديال السطح ديال الكرة الأرضية دون لي زون ستابل دو لا كروت كونتينونتال في المناطق اللي تتكون مستقرة ديال الكرة الأرضية. سيت اوغمونطاسيون اي اون موين دو لوغ دو 3 دوغري سلسيوس بوغ 100 متر تتكون درجة الحرارة كتزاد لينا في المناطق اللي قلنا 6 ودرجة الحرارة كتزاد ب3 درجات في كل 100 متر. مي il peut dépasser 10 دوغري سلسيوس باغ متر دون لي زون فولكانيك. ملي كنجيو لي زون هضرنا هنا على لي زون ديال اللي كان ستابل قلنا 3 دوغري باغ 100 متر. هنا في لي زون اللي تيكونوا فولكانيك فيهم لي فولكان تتكون درجة الحرارة 10 دوغري سلسيوس باغ متر كتوصل لينا ل 10 دوغري سلسيوس باغ متر باغ 100 متر اكسكيوزمون باغ 100 متر دون لي زون دو فولكانيك. هضرنا على لي زون فولكانيك اي دون لي زون اوروجينيتيك. فاش تيكون اوروجينيتيك تتكون فيهم لي سميتو تنهضروا على تعمقوا مزيان ليكيفالون دو 30 دوغري سلسيوس بار كيلومتر. انا تتكون عندنا تتزاد بزاف نتقلنا من 3 حتى 10 حتى 30 سو غراديون بيس او نيفو دي زون دو سبدكسيون ا كوز دو لا بلاك بلونجيون. هاد الغراديون كينقص النيفو ديال لي زون دو سبدكسيون كينقص داك سميتو ديالها كتنقص اكوز دو بلاك بلونجيون. علاش؟ فخوا هاديك البلاك اوسيانيك اللي كتدخل تحت البلاك كونتينونتال راه هي بارده دونك لا غراديون جيوتيرميك كينزل كتنخفض ديك درجه الانصهار كتنخفض. دونك غادي نوقفوا هنايا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو التتمه ديال الكور. شكرا على الانتباه ديالكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو وتجيميو باش المزيد من الفيديوهات ان شاء الله. شكرا على الانتباه ديالكم. الى اللقاء الفيديو الجاي.